السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، أهلا وسهلا بكم وبكنا. هاد المرة غادي نجاوب بلغة الأحصنة، la langue chevauchée، وغادي نرقص مع الذئاب، danse avec les loups، لأن هاد الفئة، الله يخليكم، أنا ما كنعممش، هاد الفئة هادي ديال البشر بحالهم بحال التمساح والباعوض والحرباء، هادو جمعهم وديرهم في خنشة وحدة، لأن هاد الفئة هي الأسوأ، ما عندهم ما يقدموا حتى شي حاجة، حياتهم مليئة بالحطام والأوساخ والقمامة. بحال هاد الناس يا خوتي خواتاتي، هاد البشر اللي ما عنده اسم بعد. خوتي خواتاتي، لو تصنتوا لهاد ال audio، لهاد الشخص اللي كينصب باسم جلالة الملك أعز الله أمره، كينصب على العيالات والرجال بطريقة أخرى، كلها وكيفاش كيعرف ينصب. هذا داكشي باش قلت لكم هادو راه تماسيح. وتصنتوا. المسلمين اجمعين. يا سيدي مرحبا. بالنسبة لك اختي، جاك شي message في هذا الصباح المبارك على حسب الدعم ديالك ولا مازال؟ لا سيدي، مازال ما جانيش. يعني مبروك عليك وهنيء ليك والف الف مبروك عليك، راه خرج لك الدعم على شكل ملحة فيه المبلغ ديال 3500 درهم، 65000 ريال. الصحة والراحه، مبروك عليك وشكري سيدنا. مرحبا سيدي، والله يطول لنا في عمر سيدنا وينصر سيدنا. امين يا رب العالمين. بالنسبة لك اختي، انت اين وكالة بنكيه فاتحة معنا الحساب باش كندوزو لك هذا الدعم ديالك عن طريق حساب بنكي ان شاء الله، وكيوصلك ال message دابا. مرحبا سيدي، انا فاتحة الوكالة البنكية ديال مصرف المغرب. مصرف المغرب ان شاء الله. كتعاملي معاهم ب la carte guichet عادية او ال carnet de chèques؟ ال carte guichet عادية. تبارك الله عليك اختي. le numéro عندي ال carte guichet عادية. oui مرحبا، بارك الله فيك. le numéro téléphone اللي عطية الناس ديال المصرف المغرب، عطيهم هذا ال numéro اللي هو 06 71 92 79 07 او شي numéro اخر؟ لا، عطيهم شي numéro واحد اخر وما حافظهش. لا ماشي لا حافظه، هذاك ال numéro اللي عطية المصرف المغرب شاعله خدامه بيه باش يجيك فيه ال message. مشعول. خدام ça marche. خدام. تبارك الله عليك. خذي لي ورقة والستيلو بين يديك ولا carte guichet ديالك باش كيوصلك الكود الاول والكود الثاني، وتكلم معك مدام سناء البحراوي. مرحبا. مرحبا سيدي، واخا مرحبا. يلا خليك معايا، خذي la carte bancaire ورقة والستيلو باش كيوصلك ال message في نمره التليفون. مرحبا. واخا سيدي مرحبا. شفتوا الطريقة ديال النصب كيفاش دايرة؟ ها انتم تصنتوا. سمعوا سمعوا. فتحنا لك ال système وشتي الاجراءات ديالك باش يوصلك premier code، deuxième code، troisième code ان شاء الله الرحمن الرحيم. ثلاثة ديال les codes. واه كيوصل ثلاثة les codes مع الناس ديال المصرف المغرب. واه كنت اسمح لي ندخل في امور شخصية شوية، كتهضر لي هذا واش وجدي؟ oui الاخ وجدي؟ واه يعني ديك واه كيقولوها وجاده. اييه اييه. مزيان سيدي مرحبا. شنو خديتي دابا اختي؟ مازال خديت ورقة ستيلو، قلتي لي خدي ورقة ستيلو. قلت لي خدي la carte guichet ورقة وقلم اختي. Bon بارك الله عليكم، الله يشرك الارض سيدنا. الله ينصر سيدنا بطبيعة الحال، سيدنا فوق راسنا تاج على راسنا بطبيعة الحال. مرحبا اختي، بارك الله فيك. مرحبا. ها انتم شوف النصب والاحتيال كيفاش داير. oui اختي خديتيها، حنا فتحنا لك ال système او مازال؟ oui اختي مرحبا. راه عاقت به لانه وقعت لاختها. واش كتسمعينا مدام؟ كنسمعك، راني معاك. واش وجدتي الاجراءات ديالك او مازال؟ اش من الاجراءات اللي غادي نوجد ال carte guichet باش نبين لك الرقم ديالها ياك؟ لا la carte guichet اختي ماشي كتسالي الارقام ديالها، ماشي انا اللي كنحول لك ال mandat ديالك، كتحول لك من ال trésor من الداخلية بالروبو من ادارة لادارة من e-banque ل e-banque. دابا انت عندك حساب مع مصرف المغرب، غادي يجيك الكود من مصرف المغرب ان شاء الله. يا سيدي مرحبا. مرحبا. قلتي لي الدعم الملكي في من مناسبة؟ مناسبة الوفاة ديال الام سيدنا. الوفاة. ديالي. يعني ويرحم جميع المسلمين. انا كنستافد من كل اسره مغربية، عاد دابا عاد كملنا مع لاله فدوى مدينة تطوان عندها مع السياج، يعني جميع الزبناء كيستافدوا. خديتي la carte bancaire ديالك اختي؟ فتحنا لك الرابو. زيد اسيدي، مرحبا، شنو؟ شوفي ليا شوفي في الوجه ديال la carte guichet، دايرين لك تما رقم الايصال، le deuxième le كيحتوي على 16 numéros، 16 رقم. حسبوا دايرين لك 16 ولا 19، دايرين لك 4 plus 4 4 1 4، حسبي واش دايرين لك 19 في ال système الجديد ولا 16 في ال système القديم. لا، عندي 16. مرحبا، عاوديهم معنا اختي. كاين سيدي 4 4 4 قلتي لي. هو كاين 4 1 4 4 1 4، عاوديهم معنا غير بجوج الارقام اختي. ايوا واخا، مرحبا، باش تكشطني تسحب لي داكشي اللي عندي كامل ديال الفريق كاع. الله يحرق بكم الكلاب اللي النصابه الاخرين، يا الشلاحبيه يا الكلاب يا النصابه يا الشفاره، وما ديروهاش بعرق كتابكم، عرق العرق ديال باباك الكلب. عاد درتها بختي غير هاد السيمانة اللي فاتت، عرفتي؟ راه كون نلقاك قدامي نشرب لك من دمك نتايا الا كنتي قدامي، واخا انا مرا نشرب لك. شتو النصب كيدير باسم جلاله الملك. من حسن الحظ ديال عاقت، لانه وقعت لاختها وما حتى هي كان غادي تنصب عليها. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هانتوما كتشوف هادو في الحقيقة عندهم كرش كبيرة والسنان بحال المنشار، وعندهم أقدام طويلة كيمشيو بها بالليل والنهار، كيفتشوا على الضحية في كل مكان. سلام موصول لكل مشاهد ومشاهدة ولكل متابع ومتتبعة داخل المغرب وفي أنحاء بقاع العالم. أهلا وسهلا بكم وبكنا. بروح المواطنة من أجل وطننا الغالي. خوتي خواتاتي، بعض الناس أو بعض البشر خارج الوطن اختاروا الشر بدلا من الخير، لأن هذه الفئة ما عندهمش الشعور بالوطنية وما عندهمش الإحساس باش ينتميو لهذا الوطن هذا. رباو في قلوبهم العناد، حتى الغدر محانيتهم. بحال هاد الناس كينتقموا من نفوسهم وكينتقموا من الوطن ديالهم. هادو كيبادروا باش يخربوا هاد الوطن، ولكن ما يستطيعوش، لأن المغرب ديالنا الحمد لله، المملكة المغربية الحمد لله محصنة. سولوا نفوسكم شكون نتوما، مسقيط الراس ديالكم فين تربيتو، في احضان من، والقطرة د الماء اللي شربتو لأول مرة فين، النسيم ديال الهواء اللي استنشقتي لأول مرة فين. علاش صبح فيكم هاد الكم الهائل من الحقد والكره العالمي في مواقع التواصل الاجتماعي؟ عيب وعار، حشومة. صحابكم طفرتوه، صحابكم درتو مزية. راه كتجعل نفسك بأنك غادي تنفى، ولا تنفيتي يعني انتحرتي. علاش كتسعاو الاساليب اللي غادي نقول الاساليب المسيئه والعدوانيه للوطن؟ تكلموا عليه بشي حاجة ايجابية، لان الوطنية الحقيقة راه شي حاجة كبيرة. نتوما ما كتكسبوهاش، لانكم كتضربوا في الوطن ومخبعين. كما قال المغفور له الحسن الثاني طيب الله ثراه، اي هوا في اي بلاد ما كاينش بحال الهوا نتاع بلادك. واي زروقيات السما تاع اي بلاد ما تلقاش بحال الزروقيات السما ديال بلادك. غير باش يكون في علمكم ان ولا تعرفوا ان الحياة بكل صراحة، الحياة ماشي هي اللي كتفرق بين الناس، لا، النفاق والخيانة والأنانية وعدم الاحترام هو اللي خلاكم هكذا. تا وليتو فاقدين ذاتكم وفقدتو وجودكم، وليتو كتنشروا الأخلاق الرديئة. الفاعل الجمعوي حامل رسالة اللي كتركز على بعدين، أولا الإنساني وثانيا التنموي. الفاعل الجمعوي خصو يكون كفء، وتطلب منه باش يكون على درجة من الوعي. فين هو الوعي؟ تا هو الوعي. الجمعية الملكية ما تضربش في الوطن ولا في المؤسسات أو في شي جهاز كما بغى يكون في المغرب، يهضر عليها بكلام إيجابي. إلا قصدتي غير واحد المدينة راه قصدتي المغرب كله، رغم أنهم تعداو عليه كاع. كاين القانون، لأن القانون فوق الجميع، ولا سيما أن الجمعية الملكية حاملة هذا الاسم خصها تكون في المستوى اللائق، ويكون واحد الاحترام واجب. ولكن لا وجود إلا إذا كنا شخصا محترما. شتي ان السابقة في الحروب الكاذبة. حياكم الله وإلى اللقاء.